بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين. أيها المستمعون الأفاضل، تحية مباركة. يقول الله سبحانه وتعالى في الذكر الحكيم وهو أصدق القائلين: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. وقال عليه الصلاة والسلام: إذا كان أول ليلة من رمضان يقول الله تعالى: من ذا الذي يحبنا فنحبه، ومن ذا الذي يطلبنا فنطلبه، ومن ذا الذي يستغفرنا فنغفر له بحرمة رمضان. فيأمر الله تعالى الكرام الكاتبين في شهر رمضان بأن يكتبوا لهم الحسنات ولا يكتبوا عليهم السيئات، ويمحو الله تعالى عنهم ذنوبهم الماضية. وقال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: من فرح بدخول رمضان حرم الله جسده على النيران. وقال عليه الصلاة والسلام أيضا: الجنة مشتاقة إلى 4 نفر: تالي القرآن، وحافظ اللسان، ومطعم الجوعان، والصائمين في شهر رمضان. وقال سيدنا موسى عليه السلام: يا ربي، أكرمتني بالتكليم، فهل أعطيت أحدا مثل ذلك؟ فأوحى الله تعالى إليه: يا موسى، إن لي عبادا أخرجهم في آخر الزمان وأكرمهم بشهر رمضان، فأكون أقرب إلى أحدهم منك، لأنك كلمتني وبيني وبينك 70,000 حجاب. فإذا صامت أمة محمد صلى الله عليه وسلم حتى ابيضت شفاههم واصفرت ألوانهم، أرفع الحجب بيني وبينهم وقت إفطارهم. يا موسى، طوبى لمن عطش كبده وأجاع بطنه في رمضان. وفي شهر رمضان يستحب الإكثار من الصدقات على اختلاف أنواعها على حسب استطاعته المتصدق، لأن الصدقة ليس لها حد محدود، وهو شهر يزاد فيه رزق المؤمن. من فطر فيه صائما كان كمن أعتق رقبة، وهو شهر الصبر، والصبر ثوابه الجنة، وشهر المواساة. قالوا: يا رسول الله، ليس كلنا يجد ما يفطر به الصائم. قال: يعطي الله هذا الثواب لمن فطر صائما على تمرة أو شربة ماء أو مذقة لبن. وهو شهر أوله رحمة، وأوسطه مغفرة، وآخره عتق من النار. وأشكركم على حسن المتابعة، وإلى حصة أخرى إن شاء الله. أتمنى لكم صوما مقبولا وإفطارا شهيا، ودمتم في رعاية الله وحفظه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.